تعال، شو اسمك؟ اسمي علي. علي من وين؟ من محافظة النجف. ايش عندك هنا علاوي؟ اخدم. تخدم منو؟ حسين. تخدم، ليش تخدم الحسين؟ عمد يوفقني. يعني تخدم الحسين على مود تاخذ التوفيق. إيه؟ تحب الامام الحسين؟ نعم. انت شاطر بالمدرسة؟ نعم. عاشت ايدك. حصل هنا تخدم الزوار كم يوم؟ يومين. ها؟ يومين. يومين؟ إيه. اها، ربي يحفظك، شكرا جزيلا. الله يخليك.